ده السيارة إلانترا في طبطبة رقم 4. شوف على بواجي، شوف على بواجي أصلا ده كويل مشكلة. كويل شوف نار. بواجي تاني كويس بس رقم بس 4. Sudah هو غسيل الماكينة، غسيل موية من فوق عشان يجي كده مشكلة. بس رقم بس 4. Langsung siara ما في غسيل موية من فوق عشان كده يجي مشكلة، يجي مشكلة كهرب ولا الكتروني ada مشكلة يجي. خلي بس هوا، غسيل هوا بس.